نحييكم أعزائي المشاهدين ونقدم لكم عناوين أخبارنا الفنية اليوم. أحمد الفيشاوي يبدأ تصوير فيلم بنقدر ظروفك الأسبوع المقبل. إسعاد يونس تتصدر بوستر فيلم عصابة عظيمة. وفاة الفنان السوري سعيد عبد السلام ونقابة الفنانين السوريين تنعي الفقيد. منى حوا أفضل ممثلة في مهرجان البحر الأحمر السينمائي. الأستاذ الفلسطيني يفوز بجائزة الثانية في مهرجان البحر الأحمر السينمائي. انتهت عناوين أخبارنا اليوم ونلقاكم في نشرة أخرى.